مرحبا بكم مرة أخرى التلاميذ تاع اللي مهتمين بالبيدجي باش نكملو التتمة ديال التصحيح تاع ليكزامان ناسيونال بيدجي بالنسبة للديكيسمون. إذا نمشيو للديكيسمون نبداو على بركة الله. عندنا في لي زانفورماسيون عندنا لي ديت فورنيسور au 31/12/2017. عندنا لي فورنيسور règlement de 50% en janvier et 2018 et 50% en mars 2018. غادي نمشيو لي فورنيسور. عندنا لي كونت فورنيسور في لو كونت دو باسيف. عندنا فورنيسور لو مونطون تاعها 972000، يعني غنديرو 972000 فوا 50% كما قالوا لنا فوا 50% اون جونفيي اي 50% اون مارس، اللي غادي تعطينا فورنيسور 486000 و 486000، يعني 50% 486000 50% 486000. بالنسبة l'information fournisseur est fait à payer règlement de 80% en février et 20% en avril 2018. يعني fournisseur est fait à payer le montant تاعها fois 80% en février، يعني 80% le montant تاع fournisseur est fait à payer غادي نديرو في février، اللي غادي يكون عندنا fournisseur est fait à payer 480000 fois 80% اللي غادي تعطينا 384000 اللي غنديروها في فيفريي. هادي بالنسبة لفورنيسور اف اي بي. بالنسبة لهاد لي كونت تاع لي كونت اللي كيكونوا في الباسيف ولا لاكتيف بحال كليون ولا فورنيسور ولا فورنيسور اف اي بي كيكونوا تي تي سي، يعني بلا ما نديرو لهم فوا تي في عاد نحسبوا، يعني ديريكتومون كنحسبوا. عكس هاد لي فونت دو مارشانديس اللي غادي نشوفوهم درك ولا اشا دو مارشانديس اللي غادي يكونوا اور تاكس خصنا ندير لهم لا تي في. غادي نمشيو للانفورماسيون التاليه اللي بعد fournisseur est fait à payer les achats de marchandises sont réglés dans un délai d'un mois. يعني les achats de marchandises عندنا بحال مثلا dans un délai d'un mois، يعني شرينا لي مارشانديز في جونفي غادي نخلصوهم حتى فيفريي، وبالنسبه لفيفريي نخلصوهم حتى لمارس، وهي هكا كتمشي. بالنسبه dans un délai d'un mois يعني غادي نمشيو لي زاشا دو مارشانديز دو موا دو جونفي اللي عندنا 570000، ولكن هنا عندنا اور تاكس، يعني خصنا نديرو 570000 اور تاكس فوا 1.2 باش نردوها تي تي سي، وداك المونطون نديروه في فيفريي اللي غادي يعطينا 684000. 684000 هادي لو مونطون تي تي سي اللي في جونفي حنا درناه في فيفريي. درنا 570000 فوا 1.2 اللي عطاتنا 684000 اللي درناها في فيفريي. وبالنسبة لو موا فيفريي اللي عندنا هنا غادي خصنا نديرو في مارس. عندنا 600000 فوا 1.2 هي 720000، وغادي نديروها في مارس 720000 هايك في مارس. وبالنسبة لو موا نتاع مارس عندنا 670000 غادي نديروها فوا 1.2 وغادي نديروها في افريل، وحنا ما عندناش افريل، يعني ما عادش نديروها عندنا غير مارس. حد لو موا مارس ما عادش نديروها. وبالنسبه الى كانوا عاطيننا لي موا بزاف نديروها ضروري نديروها، ولكن حنا كنخدموا على 3 موا. نمشيو لي زانفورماسيون الاخرين. واش عطاونا؟ قالوا لنا لي صالير سون ريغلي شاك فان دو موا. لي صالير سون ريغلي شاك فان دو موا، يعني لي صالير كيكونوا في لو موا في التالي تاع لو موا كيتخلصوا، يعني 187500 بالنسبه لي صالير، 188500 188500، يعني كيما عطينا لي صالير غادي نديروهم حتى حنايا. عندنا لي صالير تاع حنا 188500 188500 188500، دائما لي صالير كيكونوا هكا. بالنسبة les charges sociales sont réglées aux organismes sociaux le mois suivant celui de leur exigibilité. بالنسبة لي charges sociales هما لا سي ان اس اس. لا سي ان اس اس لي كوتيزاسيون تاع لا سي ان اس اس بالنسبة مثلا لو موا جونفي كنخلصوهم حتى لفيفريي، وبالنسبة لفيفريي كنخلصوهم حتى لمارس. ولكن خصنا نشوفو عاود البيلون واش عندنا شي حاجة في لو موا نتاع ديسمبر، باش الا كانت عندنا شي حاجة في لو موا ديسمبر نديرها في جونفي وعاد نكملو. شوفوا البيلون واش عندنا اورغانيزم سوسيو اللي هما لا سي ان اس اس اللي 48000، يعني 48000 كانت عندنا في البيلون في البيلون في لو موا 12 اللي غادي نديروها في لو موا 84 48000 عندنا في لو موا 12 غنديروها في لو موا جونفي. ها هي شخص سوسيال 48000. وغادي نكملوا عاود اللي عطاونا هما شخص سوسيال
عطينا 65,000 بالنسبة لجونفي، و65,000 بالنسبة لفيفريي، و65,000 بالنسبة لمارس. يعني 65,000 بالنسبة لجونفي غادي نديروها في فيفريي، ها هي 65,000 فيفريي، هادي نتاع جونفي درناها في فيفريي، و65,000 تاع فيفريي غادي نديروها في مارس. 65,000 تاع فيفريي غادي نديروها في مارس، هيا 65,000 نديروها في مارس، هيا. و 65,000 هادي نتاع مارس غادي نديروها في افريل، ولكن ما عندناش افريل، يعني ما عادش نديرها. دونك حنا درنا غير لو موا نتاع فيفريي ومارس. هذيك تاع اللي كانوا عندنا تاع جونفي 65,750 درناها في فيفريي، و 65,750 تاع فيفريي درناها في مارس. وهذيك 48,000 جبناها من البيلون، خاطر كانت عندنا في لو موا تاع ديسمبر. نمشيو لي زانفورماسيون الاخرين اللي عطاونا. قالنا لي زوتر شارج سون ريغلي او كونط، يعني الخلاص في لو ميم موا، في نفس الشهر، يعني بحال الخلاص في البلاص. يعني لي زوتر شارج سوسيال، لي زوتر شارج تي تي سي عندنا 105,000 و 114,000 و 105,000. غادي نقولوهم كيما راهم 105,000 114,000 105,000، يعني عندنا لي زوتر شارج ها هما 105,000 114,000 105,000. نمشيو لانفورماسيون تاع لاكيزيسيون دو لا كاميونيت ريغلومون دو 50% او كونطون لو ريست دون 6 موا. يعني نهار شرينا لا كاميونيت خلصنا 50% او كونطون، يعني في البلاص، و لو ريست دون 6 موا، يعني ما يهمناش دون 6 موا، يعني تا لشهر 8 ولا، يعني دونك غادي نديرو حنا غير 50%. فوقاش شرينا لا كاميونيت في فيفريي، شحال لو مونطون 216,000 فوا 50%، غادي تكون في فيفريي 108,000. بالنسبة لو بروشان رومبورسمون، عندنا لانفورماسيون لو بروشان رومبورسمون de l'emprunt d'un montant de 46,700 sera effectué en mars. يعني عندنا واحد الكريدي المونطون ديالو 46,700 خصنا نخلصوه في مارس. دونك غادي نديرو هذاك لو مونطون نديروه في مارس. بالنسبة للومبران 46,700 46,700. بالنسبة هنا ليطا تي في ا دو، عطاونا ليطا تي في ا دو، قالنا خصكو تعمروا لا كولون تاع جونفي. وبالنسبة لا تي في ا بحال لورغانيزم سوسيو، بحال لا سي ان اس اس، يعني بالنسبة بحال مثلا جونفي خصنا نخلصوها في فيفريي، وبالنسبة لفيفريي نخلصوها في مارس. وغادي خصنا نشوفوا البيلون واش عاطينا في البيلون شي تي في باش نديروها في جونفي. effectivement عطينا في البيلون ايطا تي في ا دو 198,000. دونك هادي نتاع ديسمبر حنا غادي نديروها في جونفي، ها هي 198,000. وهما فيفريي هما عطاونا هذيك ب 77,900، يعني هما راهم حاطينها تما، يعني ديجا كاتبينها، وهذيك زيرو يعني هما كاتبينها. حنا ليسونسيال اللي عطاونا الحوايج خاويين اللي نعمروهم. دونك في لافان غادي نحسبوا لي طوطو. بالنسبة لجونفي 486,000 بلس 187,500 بلس 48,000 بلس 105,000 بلس 198,000 اللي غتعطينا 1,024,500. بالنسبة لفيفريي 384,000 بلس 684,000 بلس 187,500 بلس 65,750 بلس 114,000 بلس 108,000 بلس 77,900 اللي غتعطينا 1,621,150. وبالنسبة لمارس عندنا 486,000 بلس 720,000 بلس 187,500 بلس 65,750 بلس 105,000 بلس 46,700 اللي غادي تعطينا 1,610,950 بالنسبة لي طوطو. نتمنى هذا الفيديو تكونوا فهمتوا الطريقة باش نجاوبوا على الديكيسمون. بالنسبة للديكيسمون يعني هما العكس تاع لونكيسمون هما اللي كنخلصوا، اللي كنتخلصوا فلوس، يعني الفلوس كيدخلوا لونتربريز باش الكليان وحنا كنبيعوا لي مارشانديز، يعني اي حاجه تدخل لونتربريز اونكيسمون. بالنسبه للديكيسمون شي حاجه اللي كنخرجوها بحال دي شارج، يعني فورنيسور هادي، ولي صالير اللي كنخلصوا لي شارج سوسيال. هذه هي بالنسبه للديكيسمون.
وبالنسبة للطريقة نتاع الإجابة يعني الطريقة كتكون يعني دايما متشابهة، يعني قاع لي زيكزيرسيس كيكونوا متشابهين. خص الواحد يعني يحضر راسو غير في دوك لي مونطون بالنسبة لأوغ تاكس اللي كتكون فونت دو مارشانديز الأشا دو مارشانديز أوغ تاكس، كنديروهم تي تي سي عاد كنديرو ديك البورسونتاج بحال مثلا 30% ولا 40%، ولا إلا قالوا لنا الخلاص أو كونطون يعني كيتخلصوا في لو موا ميم. من الواحد خصو غير يقرا ديك لافورماسيون مليح عاد يجاوب، وتقريبا كيتعاودوا لي زانفورماسيون. دونك في لافان نتمنى تكونوا فهمتوا، وموعدنا ان شاء الله في لابارتي 3 نتاع الديكيسمون ولا بارتي التاليه. شكرا.